اقول شغله بس قبل. ايه. يعني هو ما في شيء من واجبكم، يعني واجبكم محبتكم هيك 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 هيك. Guys. كل مرة بفوت لعنا على البيت وايده فاضية، بهدلته اخر عيب عليك. المهم بهدلته اخر مرة، قلت له اذا بتفوت على البيت وايدك فاضية بدي اعمل مصيبة. المهم انسوا هذا الحكي كلياته، يعني وجايتنا احلى هديه، انا بعرف. والله ايه. انا سالفت امي بالارض، انا خلص ما بدي احكي. لا تحكي على حماتي. غير مروان خلص لا يتكلم عن اصدقائه بطريقة بشعة. Okay انا عن جد بدي احكي شغله. ساره وزياد جابوا لنا هديه البيت، okay، بس بدي اقول لكم انه انتم جبتوا هي الهدية كمان لكم لانه انتم من اهل البيت. لا. لا. قد ايه هلا بياخذوها معهم، هلا بياخذوها معهم. ما عليك. أو لا، never mind. دقيقة دقيقة، ما عليك لكم شو الدليل انه من اهل البيت عن جد؟ كنت عم بحكي مع غيث الساعة 4 5 هيك تليفون عادي، يعني قال لي جايين لعنا، قلت له ما بعرف يمكن على 10. هلا قاعدين غيث صار هن يعني ما نسيوا الموضوع وغيث ما له دريان، فتحنا الباب وفتنا قام هن انفلجوا من ايه قعدت انا اسمع هيك حدا عم يقول ساره، who's that؟ Oh my God ساره خلص. انا نسيت اقول لساره اصلا. ايه تفاجأت، I didn't know. Okay so سرسوره جابت لي toaster. Guys اذا بتشتروا هديه جيبوا هديه بتشبه الشخص، يعني هيك classy وراقي وبنفس الوقت شغلات بحب يعملها، يا ولا جيبوا هدايا. شو قصدك ساره بتشبه ال toaster؟ لا. قصدها انه انا بحب الطبخ. قصدي هي بتحب الطبخ وبنفس الوقت هي classy وراقيه مثل ال collab اللي حاصل هنا، فهي It's Dolce and Gabbana. Okay. Yes. Okay انا حسيت هيك Afro look. It's Smeg and Dolce and Gabbana collaboration. Collaboration. ليكا Smeg X Dolce. الله يا سلام. الله عالدلع. انا متحمسة على التوستات اللي بدنا ناكلها كل يوم. ان شاء الله مفكرين حنعمل توست بهاي. لا والله. هلا هيك بتحطها مصمدة فوق. Wow هاي Wow كثير حلوة. Wow wow هي حسيت حالي هيك ايطاليا بوسيتانو. Wow nice. شو هاي في كبسة هون مكبوس push. مشان تطلع التوست الهرية تبع التوست بتفضيها وبترجعها. Okay. والله طريقة تنظيف يعني. ايه. حبيت ايدك عن التوست تبعنا. حلوة كثير. دقيقة فيها شعر. شعر؟ عادي بنعمل هيك. شو عم تحكي؟ والله العظيم. شعر؟ شو يعني شعر؟ شعر. شعر ولا شعر؟ شعر شعر مشعورة. إيه عادي. زياد انت مستخدمها قبل ما تجيبها. لك يعني هلا فتحتها، والله هلا فتحتها. Guys ما أنا قصة كبيرة. عادي bro عادي. والله ما والله عادي، والله عادي يا جماعة، عادي والله عادي. Oh my God oh my God. لا لا بالعكس. Stop stop stop. مثل ما اجت مثل ما بتضل. هي اجت هيك. الثاني الثاني زياد امانه ساره مش زياد مستخدمها قبل ما لك لا والله. عمل سندويشه فيها. لك لا بس حزير شو ضربت فرن قبل شوي، بس ما اتوقع منها لانه ليك ليك شو فيها، يعني كل هدول محمية. فمو مني مو مني مو مني والله مو مني. امبارح بالصبح. شو؟ شو فطرت امبارح بالليل الصبح؟ ما بعرف ليه ما توست مع بيض. لا والله لا والله ما استخدمتها. هذا جاي ازرق لونه. شو؟ لا يمكن جوا غير. لك بعرف ايه احمر احمر. هو مبين. العظيم ما قربت عليها والله قسما بالله. والله يطلع نفس الاحمر هذا بس على القليل ليه صغير؟ It's a boiler. ما صغير. لا حلو حلو حلو. فكرته هيك. والله. لا لا حلو حلو حلو، thank you كثير. يعني وقت الصغير بيربى على ايدكم. والله العظيم جديد، الله وكيلك ما شربت فيه نقطة. ماني زياد والله والله ما. شوفوا بس كيف matching اللونين. يا سلام. ما في منها نفس هي، في منه ازرق وعليه رسمات. الدولتشي الثاني عرفتها. فما حلوين مع بعض، بيطلعوا زحمة بزحمه. فالاحمر والله nice. Thank you thank you زياد. لك يا والله. امانه زياد امانه امانه والله. لك والله العظيم ما استخدمتهم والله. Okay خليني احكي لكم شغله. غيث ليه ما فيها مي؟ عرفتي هلا وهيك اشياء كثير كبيرة، فصورت لكم اياها عندي بالبيت، كثير مفيد. فقلت لحالي انه واحد اذا بده يجيب هديه يجيب عن جد شيء للشخص يستفيد منه، يستخدمه وبيلبق هيك. يجيب هديه، يجيب هديه الشخص يحبها ويستفيد منها، لانه مزهريه مثلا هلا اني عم يزبطوا البيت، جيب مزهريه ما حتزبط، حتخرب لهم الديكور. ففي مزهريه على ما في شيء بتجيبي بخرب الديكور. فهيك بعدين شوفوا المطبخ كيف مع لحظة لحظة حطيها هيك. ايه انه black، قصدي انه المطبخ اسود. ايه it's nice. خلص كل ما تاكلي توست تذكريني. حاضر. ناكل، bye bye، رايحين ناكل توست.